السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع بعضنا أنا أسلم رسواي، واليوم رجعنا لكم في مقطع جديد. مقطع اليوم راح يكون مقطع عن سلسلة ألعاب مهجورة يلي شرحت لكم أمس مقطع كامل شرحت لكم عليها. ما في داعي أشرحها مرة ثانية لأنه خلاص أعتقد وصلتكم الفكرة. اليوم ندخل بالمهم. اليوم لعبتنا سوبوي. طبعا هذه لعبة سوبوي من 2 أو 3 سنوات. كانت لعبة مشهورة، كل ما تروح على الأحد تلاقي عندهم هذه اللعبة ويلعبوا فيها. طبعا لحد الان في عالم يلعبوا فيها بس قليلين، واغلبهم يكونوا اطفال صغار ينزلوها بس ما يلعبوا فيها. من بعد ما نزلت كلاش اوف كلانس وكلاش رويال ومودرن كومبات 5، خلاص بطلت ما حد يلعب فيها. بس طبعا من 2 3 اكيد بكون جايبوا عليه تحديثات كثيرة. بنشوف طيب بالاعدادات ايش مسوين. ما اعرف، انا نسيته لانه. طيب بنروح اول شي تاب تو بلاي، نلعب جيم ونشوف. ما ابغى العب 20,000 جيم ونعرف. اوه تمام، من اولها كده. طيب نلعب. انا كنت العب بسكور، كنت اهم شيء كان عندي سكور. طب اول شيء تكون سهلة كذا يعلموك يا شيخ، نعرفها. طيب. آه. اوه والله قديم هذا النفق. ايش؟ طيب. ناخذ اليمين ولا ناخذ الحرف الزد اللي كنا نجمعهم؟ زوم. طيب اوه بناخذ هذا اللي ينط. أوه. ناخذ هالدبل. والله كويس اخذنا الدبل الفلو. يا شيخ ما تهنينا من دبل الفلوس، ايش بك؟ طيب عادي 691 سكور. نلعب جيم تانية وخلاص. ايش ده؟ اذا اشتركنا في الفيسبوك يعطونا هذول الاشياء. لا ما ابغاهم. طيب دقيقة ابغى اشوف الشخصيات. نزل شخصيات جديدة. تشيك ات اوت. ايش ده؟ طيب. ها. لا ببغاني اشتري، ما معي فلوس. طيب نشوف الشخصيات، نشوف وين الشخصيات. والله نسيت انا فين. ها هي. فين الشخصيات؟ لا هذول العالم. هنا المتجر. دقيقة. فين الشخصيات؟ طيب نشوف هنا. والله نسيت اللعبة، انا نسيتها بالكامل. فوق شي ما في شخصيات تحت. اعتقد هنا كانت. ايوه هذه الشخصيات. اوه منزلين شخصيات والله قوية هنا. اقدر اختار الزي. شوف هذا حلو، هذا كويس. ايوه خلاص اشترينا هذا الجديد. هذه الشخصية الجديدة. الشخصية هذه جديدة، هذا كمان جديد ما اعرفه. لا هذا قديم اتذكره. وهذه قديمة وهذا قديم. وهذه اعتقد قديمة. وهذا النينجا كمان قديم. هذول قديم، هذول قدام هذول. طيب نشوف من هنا من كذا. لا هذه اعرفها، هذول اعرفهم. والله لحد الان متذكرهم، يمكن حاطين بس شخصيتين. ايوه شخصيتين او 3. هذه وهذه، واعتقد هذا الزي كان ما قام من قبل. طيب ونروح دحين نلعب جيم وننهي المقطع. طيب نلعب جيم بالزي الجديد. طيب ناخذ السكور او الفلوس. طيب ننزل لتحت. والله على اخر لحظة كنت نط. طيب نطلع لفوق هذه. بس والله كانت حماس، كانت من قبل، كانت مشهورة والله. طيب نروح يسار. في ساعة فوق ابغى اخذها. ما ساعة، حرف او. طيب لا ما راح اقدر اخذ الفلوس. طيب راح نكمل كلمة زوم. طيب روح يمين. روح يمين في قطار هنا. أوه. ليش انا رحت من هذا الطريق؟ ما ادري. لا. والله هذه كانت حماس. طيب انا دخت حرف الاو. لا. اوه والله حسبت نفسي انه 933. كويس 900. كانت اعتقد هذيك السكور كان 661 اعتقد كذا. ايوه. وبس هذا كان معنا في هذا اليوم. لا تنسونا من دعمكم المستمر. هذه اللعبة أول لعبة كانت في سلسلة ألعاب مهجورة. إن شاء الله كانت نالت إعجابكم، وترقبوا الحلقة الجاية من ألعاب مهجورة. كمان لعبة زي هذه، بس طبعا مو نفسها. زي هذه كمان كانت مشهورة من قبل ودحين ما حد يلعبها. وبس في أمان الله.